بحال دابا واحد ال plan طرا مؤخرا، واحد ال buzz اللي طرا بزاف، اللي طرا ما عرفتش علاش طرا هاد ال plan. كنت شفتي ديك نيو موتورز اللي كانوا خرجوا ديك الطوموبيل الكهربائي؟ المهم تقدر تبان لك، تقدر ما تكونش بانت لك. ال problème هو انهم بلاصة ما انهم يخدموا design جديد ديالهم، مشاو خداو design ديال China واستوردوا هذيك ال design. بنادم القاد اصلا تيتباع في علي بابا، وداك الشيء اللي داروا خداو من علي بابا. ال problème هو علاش بنادم فكر بهذه الطريقه، نمشي نجيب design من برا هو déjà كاين مروك. حنا you need to think bigger، you can do design by yourself. علاش غتمشي تجيب design déjà واجد؟ you can do it. هي نقدروا نقول بلي كيفكر على ال cost، فهمتي؟ يفكر على واحد ال cost، انه يقلل من ال cost باش فهمتي، باش يقلل من les charges اللي كاينين، باش يخدم more على other things. mais ال problème هو you can do design وتمشي دير نفس وديرو، تمشي فهمتي، ديرو بلاصة اخرى. you can think big اصاط، think bigger باش انك تقاد شي حاجة مزيانه وتمشي in the best way. داكشي اللي باغي توصل ليه هو العالمي، يعني تولي ديك made in Morocco in فهمتي، عالميه. هاد الطوموبيل it's made in Morocco.